الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا في هذا الفيديو الجديد واللي كيتعلق لنا طبعا بالبرهان بالخلف، يعني غيزونمون با ابسورد. نعم، اليوم إن شاء الله سنبرهن على أن غاسين 2 n'appartient pas le Q، غاسين 3 n'appartient pas le Q، أي غاسين 5 n'appartient pas le Q. ثم جذر 7 لا تنتمي إلى كي، جذر 6 لا تنتمي إلى، ثم نستنتج أن جذر 2 زائد جذر 3 لا تنتمي إلى كي بناء على هاد أو. إذا حنا خصنا نتعلمو كيفاش نبرهنو بالخلف على أن مثلا جذر 2 لا تنتمي إلى كي، يعني البرهان بالخلف غنفترض أنها كتنتمي ونديمونطخيو ونلقاو واحد العلاقة اللي هي غير منطقية، وبالتالي فالافتراض خاطئ. إذا شكرا أولا على الدعم ديالكم للقناة، وكنتمنى تدعموا هذه القناة باللايك بالإعجاب وبالضغط على زر الاشتراك، حتى طبعا تكون عندها واحد الصيت. نشرع على بركة الله. عندنا غيزونمون باغ ابسورد مونطخي كو غاسين 2 نابارتيان با لكي. إذا أول حاجة أون سيبوز كو جذر 2 ينتمي لكي. هذا هو البرهان بالخلف، كنفترضوا العكس ديال هذه، أنه كينتمي. ما معنى كينتمي لكي؟ يعني أنه يوجد، يوجد A appartient Z et B appartient ل N étoile، بحيث أن جذر 2 كيساوي A sur B، يعني أن جذر 2 كيساوي أن A sur B. هذا هو غادي ينتمي إلى كي. الشرط هو أنه خص يكون عندنا طبعا القاسم المشترك بيناتهم هو واحد، يعني A على B irréductible، يعني غير قابل للاختزال، أو هذه يعني A دلتا B كيساوي لنا واحد، يعني القاسم المشترك هو واحد. إذا باش نمونطخيو عندنا أون أ سيغ بي إيت إيكال راسين 2، يعني امبليك رفعنا المربع لهادي ورفعنا المربع لهادي، أ مربع على بي وكاري تساوي جوج، امبليك جبنا ضربنا هادي بحال على واحد جوج على واحد، أ مربع كتساوي جوج بي وكاري، هادي واضحة. شنو كنستنتجو؟ أن أ وكاري كيساوي جوج بي وكاري، أن أ أوكاري إيت أن نومبر بيغ، لأنه جوج شي حاجة بحال دو كا. إذا أ مربع إيت أن بيغ، ولا كان أ مربع بيغ تا أ راه بيغ. A مربع est un nombre pair، donc A est pair. إلا كان A est pair، ما معنى ذلك؟ أن يوجد P ينتمي إلى Z، لأن A قلنا في الأول كينتمي لزد، دونك يوجد واحد العدد P ينتمي لزد بحيث A كيساوي 2P لأنه pair. إذا شنو عندنا هنا؟ A أو كاري، نرفعو المربع لهذا يعطينا A أو كاري، ونرفعو المربع لهذا هو يعطينا 4P مربع. فوالا نرجعو لهاد العلاقة هادي، عندنا A أو كاري إيتيكال 2 بي أو كاري ياك. هاد أ أو كاري غنعوضوها بشحال؟ ب4 بي أو كاري، نعوضوها بهادي هي 4 بي أو كاري كتساوي 2 بي أو كاري، ونختزلو جوج مع جوج تبقى لنا 2 بي أو كاري إيتيكال بي أو كاري. إذا شنو كنستنتجو على بي أو كاري؟ هو الآخر تا هو ان نومبر بيغ. علاش؟ لأن بي أو كاري كيساوي جوج في بي أو كاري، جوج في شي حاجة. إذا بي أو كاري بيغ، ولا كان بي أو كاري بيغ ألوغ بي تا هو بيغ. ما معنى عندنا أ بيغ و بي تا هو بيغ، الوغ القاسم المشترك بيناتهم يكون اكبر من او يساوي جوج. ماشي يساوي جوج، لا، اكبر من، يقدر يكون جوج، يقدر يكون مثلا عدد اخر، لانهم مهم انهم زوجيان، بجوج تيقبلوا القسمه على اثنان. اذا منه فان القاسم المشترك بيناتهم اكبر من جوج، وهذا ابسورد لان احنا في الاول قلنا ايريدكتيبل ا دلتا بي كيساوي لنا واحد، وهنا لقينا اكبر من او يساوي جوج، وبالتالي الافتراض هذا هو خاطئ، وبالتالي ان غاسين 2 نابارتيان با الكي. غنمشيو دابا نشوفو ثاني تمرين اخر، نقلب على التمرين الاخر بلاتي اعتذر على هذا. هو عندنا هنا مونطري كو غاسين 3 نابارتيان با الكي. اذا هذاك الغيزونمون باغ ابسورد كنبداو سيبوزون كو غاسين 3 ابارتيان الكي. ما معنى ذلك؟ il existe A appartient Z et B appartient N étoile، بحيث راسين 3 est égal A sur B، و A دلتا بي كيساوي لنا واحد، يعني A على B irréductible غير قابل للاختزال. on a راسين 3 est égal A sur B، هذه هي امبليك، رفعنا المربع لهذه ورفعنا المربع لهذه، 3 كتساوي A أو كاري سي بي أو كاري. إذا A أو كاري شنو كتساوي لنا؟ 3 بي أو كاري. فوالا دابا ما عطاتناش هنا جوج ولا عدد زوجي باش غنقولو هذا زوجي، كاينه مجموعه من الطرق ننتجوها الطريقه هذه. في فيديو اخر ندير طريقه اخرى ان شاء الله. سي ا اي بير، الا كان ا زوجي، فوالا يعني il existe كا ابارتيال زيد بحيث ا كتساوي 2 كا. غنعوضو هنايا شحال كتساوي ا او كاري؟ 4 كا مربع. اذا ها هي 4 كا مربع كتساوي 3 بي او كاري، اي ان 4 كا او كاري كتساوي 3 بي او كاري. شنو كنستنتجو هنايا؟ ان بي اي بير،
فوالا لأنه جاي جوج في جوج كا أو كاري، تلاتة بي أو كاري تساوي جوج في جوج كا أو كاري، بما أن هذا فردي وهذا زوجي، تلاتة فردي وهذا زوجي، دونك حتما يكون بي أو كاري بير. ألوغ بي إلا كان بي أو كاري بير دونك بي إي بير، فوالا بي إي بير. لاحظوا عندنا أ إي بير إي بي إي بير، إذا منه أن القاسم المشترك أكبر القاسم المشترك ديالهم أكبر من أو يساوي جوج، الأكبر أكبر من أو يساوي جوج، إذا أبسيغد باعتبار أن حنا عندنا أ دلتا بي تساوي لنا واحد. دابا نناقشو الحالة الثانية ديال أ. سي أ إي امبير إل إكزيست طبعا كا شحال كيساوي لنا دو كا بلس أن، فوالا دو كا بلس أن. غنعوضوها في هاد العلاقة هادي، عندنا أ أو كاري تساوي تلاتة بي أو كاري دي أ أو كاري ماشي أو ثلاثة، أ أو كاري تساوي تلاتة بي أو كاري، ونعوضو أ بقيمتها لي دوزا كا بلس أن. قبل من هذا إلا كان هذا فردي، إلا كان أ فردي و ثلاثة فردي تبع يكون فردي لوجيكمون، لأن أ أو كاري قلنا أ امبير، ألوغ أ أو كاري كيكون تا هو امبير، وبما أن عندنا هنا ثلاثة تا هو امبير، حتما يكون بي كاري تا هو امبير، فوالا هو جوج إل إكزيست كا بريم أبارتيان إن إيطوال بحيث بي إيتيكال دو كا بريم بلس أن. إذا حنا نعوضو أ بدو كا بلس أن هنايا، ونعوضو بي هادي هي ب دو كا بريم بلس أن، فوالا هاي عندنا أ أوس إثنا ماشي أوس ثلاثة، أوس إثنا بلس تخوا بي أو كاري تساوي دو كا بلس أ تو كاري تساوي ثلاثة، وهادي بي نعوضوها بدو كا بريم بلس أ أو كاري. غنشرو هادي اللي هي ربعة كا مربع زائد ربعة كا زائد واحد إيدونتي غوماركابل، وهنا تاني إيدونتي غوماركابل اللي هي ربعة كا فتحة مربع في ثلاثة زائد ربعة كا فتحة في ثلاثة، شرنا ثلاثة في واحد ثلاثة، من موراها هاد الواحد جبناه لهنايا تولي ثلاثة ناقص واحد شحال جوج، فوالا من مور كتبنا هادشي هذا عملنا باثنان غتبقى لنا جوج كا مربع زائد جوج كا، وهنايا عملنا بجوج شحال تبقى لنا ستة كا بريم، وعملنا بجوج تبقى لنا ستة كا بريم هنا أو كاري، وهنا ستة كا بريم زائد واحد، اختزلو الجوج مع جوج نبقى لنا هنا جوج كا مربع زائد جوج كا، عملنا بجوج بقات لنا جوج كا مربع زائد كا تساوي جوج، حيت اختزلنا هادي عملنا تاني هنا طبعا بجوج شنو عطينا ثلاثة كا بريم أو كاري، وهنا ثلاثة كا بريم، وهاد الواحد ميمكنش نعملو يبقى هنا. هاد النومبر كي داير بير، وهاد النومبر هذا امبير لأنه جوج ألفا زائد واحد، هاي زائد واحد، إذا هذا امبير وهذا بير، وميمكنش بير يساوي امبير، إذا هادي أبسورد. وبالتالي ناقشنا الحالة الأولى ديال أ بير لقينا بي بير، ولقينا أن أ يعني العناصر المشتركة بين أ و بي أكبر من جوج، إذا ما لقينا تناقض مع هذه. ودابا لقينا أن هذا بير وهذا امبير وهذا أبسورد، إذا جذر ثلاثة نابارتيان با أكي، نابارتيان با أكي. غنمشيو تاني لجذر خمسة، حنا درنا تمارين تقريبا متكافئة أو متماثلة باش نتمكنو. مونطخي كو راسين 5 نابارتيان با لكي، سيبوسون كو جذر خمسة ينتمي لكي، ياك هذه هي البداية، يعني إل إكزيست أو موان أ أبارتير زد إي بي أبارتير إن إيطوال بحيث أ سيغ بي كيساوي لنا جذر خمسة، والشرط هو أن القاسم المشترك الأكبر هو واحد، يعني أ على بي إيريدكتيبل غير قابل للاختزال، أ على بي تساوي جذر خمسة، رفعنا المربع في الأول، أو كاري على بي أو كاري تساوي خمسة، إذا أو كاري تساوي خمسة بي أو كاري. وغنناقشو الحالات، إذا كان أ إي بير ألوغ أ أو كاري إي بير، وإلا كان هذا بير إذا تا بي أو كاري يكون بير، علاش؟ لأن خمسة امبير وهذا بير، حتما خاص يكون بي أو كاري بير، كار طبعا لأن خمسة امبير، دونك إلا كان بي أو كاري بير إذا بي التقاطع بي أو العناصر المشتركة بين أ و بي هي طبعا القاسم المشترك طبعا أكبر من أ و بي أكبر من أو يساوي اثنان، لأن أ بير و بي بير بنفس الطريقة اللي درنا قبيله. سي أ إي امبير دونك بي تا هو امبير، علاش؟ إلا كان هذا امبير وخمسة امبير حتما خاص يكون هذا امبير. إل إكزيست كا ينتمي لزد بالنسبة لهادي أ كيساوي دو كا بلس أن، وبالنسبة لهادي إل إكزيست كا بريم ينتمي لإن إيطوال بي كيساوي جوج كا بريم بلس أن. أ أو كاري كتساوي خمسة بي أو كاري، غنعوضو هادي بهادي هي بجوج كا بلس أ أو كاري، وها الخمسة ونعوضو بي أو كاري بجوج كا بريم بلس أ، ياك؟ ونشرو هادي ونكملو بلاتي. إذا غنشرو هادي جوج كا زائد واحد وصلنا اللي هي ربعة كا مربع زائد ربعة كا زائد واحد، وهاد خمسة خليناها. إلا نشرنا هادي ونشرو ليهم خمسة، عطينا ربعة كا فتحة مربع في خمسة زائد جوج أ بي اللي هي ربعة كا فتحة في خمسة، وهنا واحد خمسة في واحد خمسة. من مورا هاد الواحد نحسبو مع هاد الخمسة شحال تبقى لنا؟ ربعة مبيناش، لأن عندنا هاد خمسة
ناقص واحد هي 4. هنا شنو كيتعاود هنا وهنا؟ عملنا ب4 بقاتنا ك مربع زائد ك، وعملنا هنايا ب4 شحال بقاتنا؟ 5 ك فتحة مربع زائد 5 ك فتحة زائد 1، لأن هاد 5 ناقص 1 هي 4 بقاتنا 1. من موراها اختزلنا 4 مع 4، عملت هنا بك، لأن هنا ك مربع زائد ك هي ك في ك زائد 1، وهنا عملت ب 5 ك فتحة، 5 ك فتحة بقاتنا ك فتحة زائد 1. إذا زائد 1 هذا راه بيغ هذا، لأنه وجود عددين متتابعين. لو برودوي دو نومبر طبعا اونتيير سكسيسيف est un nombre pair، وهذا بير مع زائد 1 يولي ان بير. فوالا بير وهنا كيساوي ان بير، هنا ابسورد، سو كي ابسورد. وبالتالي جذر 5 لا ينتمي إلى كي، لأن انطلقنا من ا بير وجدنا أن بي بير، دونك لقينا ا تقاطع يعني القاسم المشترك الجديد ديالهم أكبر من جوج، إذا بالتالي ماشي إيريدكتيبل. ها الحالة الأولى. الحالة الثانية إذا كان أ أمبير وجدنا أن بي أمبير، لقينا في الآخر أن زوجي يساوي فردي بير إيتيكال أمبير أبسورد، إذا جذر 5 لا تنتمي إلى كي في كلا الحالتين. حنا درنا هاد التمارين بالتشابه باش نتمكنوا منها. دابا غنمشيو لجذر 7، مونطخي كو جذر 7 n'appartient pas le Q. Supposons que جذر 7 appartient le Q, c'est-à-dire il existe seulement A partiel Z et B appartient à une étoile بحيث A على B est égal à racine 7 et A PGC ديالهم هو واحد، يعني أن A على B est réductible. ونطلقوا من هذه هي A على B تساوي جذر 7، يعني A كاري على B كاري تساوي 7. جيب هذه لهنا هي 7 B أو كاري. افترضوا أن A بير، ألوغ A أو كاري هو بير، بالتالي B أو كاري بير، إذا B بير. اذا غيكون عندهم الحاله الاولى سهله، اذا هذاك القاسم بي سي جي ديالهم غيكون كبار من جوج، وبالتالي ما يكونش ايريدكتيبل. اذا ها الاولى ابسورد. دابا الحاله الثانيه سي ا امبير، الا كان هذا امبير و7 تا هو راه امبير، الوغ تا بي او كاري غيكون امبير. اذا الا كان ا او كاري امبير سيتادير ا غيكون تا هو امبير، و بي تا هو غيكون امبير، لان بي او كاري امبير الوغ بي امبير. A est impair, c'est-à-dire il existe K à partir de Z بحيث A qui يساوي 2K plus 1. بنفس الطريقة B est égal il existe K prime à partir de N étoile. À partir de N étoile B qui يساوي 2K prime plus 1. N étoile هنا. إذا A au carré c'est égal 7 B au carré. هذه هي 2K plus 1 au carré تساويها 7، و B au carré هي 2K prime plus 1 au carré. ونشروا هذه بطريقة هامة، ونشرنا هذه ونشرنا عليها 7. 7 في 4 كمربع زائد 7 في 4 كبرين زائد 7 غتكون 7. أتمنى تكون واضحة. عملنا بجوج هاد السبعة هادي مع هاد الواحد، 7 ناقص 1 هي 6. كنتمنى تكون باينة، هي 6 ياك. إذا شنو كيتعاود هنا وهنا؟ جوج عملنا بجوج تبقى جوج كمربع زائد جوج هاد الواحد راه مشى مع هاد 7. هنا راه كاينة 6. لا عملنا بجوج شحال تبقى هنا؟ 7 في جوج 14 كبريم، وهنا عملنا بجوج 7 في جوج 14 كبريم، وهنا كانت 6 عملنا بجوج بقات 3، لأن هاد 6 على 7 ناقص 1. مشات جوج مع جوج بقاتنا هي جوج. هنا عملنا بجوج شحال بقاتنا هنا؟ جوج ك مربع زائد ك، وثاني عملنا هنا بجوج شنو عطاتنا؟ جوج في 7 كبريم زائد طبعا 7 كبريم، وهاد 3 راه هي جوج زائد 1. ها الواحد خرجناه برا، ما باينش هنا، خرجناه برا، ها واحد، وهذيك جوج عملنا بجوج بقاتنا 1. هاد 3 درنا لها هي جوج زائد 1، إذا جوج في 1 وها الواحد. اختزلنا جوج مع جوج، هذا كي داير بير لأنه كمربع عملنا بكا، عطينا كاف ك زائد 1 بير، وهذا بير بلا ما نديرو، هذا بير وهذا تا هو بير زائد 1، إذا ان بير. لاحظوا معايا مزيان، هذا كي داير بير، وهذا جوج ألفا زائد 1 هذا ان بير، دونك أبسورد. وبالتالي جذر 7 لا تنتمي إلى كي. إذا جذر 7 لا تنتمي، ماشي تنتمي، لا تنتمي إلى كي. غنشوفوا هذه هي باش نستنتجوا بها واحد السؤال، هذه مهمة بزاف غنستنتجوا بها. Montrer que racine 6 n'appartient pas au Q et déduire que racine 3 plus racine 2 n'appartient au Q. Supposons que racine 6 appartient au Q, c'est-à-dire il existe A appartient à Z et B appartient à une étoile telle que A sur B est égal à racine 6. Et A et PCG ديال AB هو واحد كما قلنا قبل غير قابل للاختزال أو مختزل. A sur B est égal à racine 6. Voilà. implique que A est égal à B racine 6. رفعوا مربع A au carré، نعطينا جذر 6 au carré هي 6 B au carré، و 6 هي جوج 3 B au carré. On déduit que A au carré est un nombre pair. Alors A est pair. علاش؟ لأنه A au carré كيساوي جوج شي حاجة، إذا A au carré pair، إذا بالتالي A est pair. ها لقينا A pair.
A est pair. Il existe K à partir de Z بحيث A كيساوي 2K. ايوا وعوضنا هذه ب 2K، عطينا 2K او كاري تساوي 6 بي او كاري، اختزلنا جوج مع جوج، ها هي 4K او كاري تساوي 6 بي او كاري، اختزلوا جوج مع جوج عطينا 2K او كاري تساوي 3 بي او كاري. هذا زوجي، 3 فردي حتما غيكون بي او كاري اي بير، الوغ بي اي بير، ولا كان A بير من لقينا هاهي الوغ A اي بير اي بي اي بير، الوغ البي جي سي ديالهم اكبر من او يساوي جوج، وبالتالي جذر 6 لا ينتمي إلى كي، جذر 6 لا ينتمي إلى كي. دابا الاستنتاج، déduire que racine 3 plus racine 2 n'appartient pas à qui. Supposons racine 3 زائد racine ينتمي لك ياك. Il existe A appartient à Z et B appartient à N étoile. جذر 6 زائد جذر جوج يساوي A على B، بحيث A على AB هذا دلتا irréductible. فوالا هنا انطلقنا من هذه هي هاد السيبوزيسيون ورفعنا المربع، عطاتنا كتساوي ا او كاري على بي او كاري. هذه ايدونتي غوماركابل هي 5 زائد 2 جذر 6 كتساوي ا او كاري على بي او كاري. دينا هاد 5 ليها عطينا 2 جذر 6 كتساوي ا او كاري على بي او كاري ناقص 5. ثم وحدنا المقام هنايا عطينا ا او كاري ناقص 5 بي او كاري على بي او كاري، وقسمنا على جوج باش تبقى لنا جذر 6. غنمونطخيو ان هذا كينتمي لكي، وبما ان جذر 6 ديجا ما كينتميش اذا ابسورد. لدينا A au carré appartient à Z et B au carré appartient à N étoile, donc A au carré ناقص 5 B au carré appartient à Z وبجوج B au carré appartient à Z. دونك هذا كينتمي لكي، علاش؟ لأن كينتمي لزد وهذا كينتمي لزد، إذا هذا كينتمي لكي. ألور إلا كان كينتمي لنا لكي إذا جذر 6 كينتمي لكي، وهذا تناقض أبسورد لأن جذر 6 لا ينتمي إلى كي، وبالتالي افتراض خاطئ. أتمنى أن تكون قد استفدتم، ولنا حصة قادمة إن شاء الله فطبعا في الغيزونمون باغ ريكورونس، ثم نزيدو هاد ديال لابسورد لأنه مهم بزاف.